جيسبر انكم تكونوا بخير وعلى خير وان الفيديو ديال اليوم يصيبكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد لي بتيت غوسيت تري فاسيل ا بريباري. هما دي فيرين سكري. غادي نحتاجيو ليهم واحد 4 ولا 5 ديال البسكويات اوريو، وهنايا عندي اوسي بسكوي سبيكولوس. اختاروا نتوما اللي بغيتو، ديروا ماريا ولا ديروا اون اوتر مارك اللي بغيتو. عندي هنايا واحد 2 معالق كبار ديال المايزينا عامرين. عندي هنا واحد سكر فانيي، اوسي عندي هنا لاكاراكار هو جيلاتين نباتي، وغادي نحتاج هنايا واحد الملون اوسي، وواحد نص لتر ديال جو دورانج، ونص لتر ديال الحليب، واحد 2 معالق كبار ديال سنيده، وكيبقى السكر على حساب الحلاوه ديال كل واحد كيبغيها. وعندي هنا واحد دانيت كراميل اوسي. وبور لا ديكوراسيون غادي نحتاج هنا شوكولا اولي، وهنايا عندي شويه ديال الرمان، وعندي كليمونتين، وعندي شويه ديال الفرomboise. هذا كان عندي في الكونجيلاتور غادي نستعملو، وانتوما ديروا اللي بغيتو على حساب الشهيوه ديالكم. انا غادي نعطيكم غير لا باز ديال هاد لي فيري، وانتوما تفننوا فيهم كيف ما بغيتو. غادي نحتاجو فين غنديروا لا بريزونطاسيون. عندي هنايا اختاريت هاد لي موديل، هاد لي دو موديل غادي ندير فيهم لا بريزونطاسيون ديالي. غناخدو هاد لي ساشي وغادي ندير فيهم هاد لي بسكوي، وغادي نشد المدلك ديالي. غنشد المدلك ديالي وغادي نحاول ناميتيهم. ماشي حتى يتفرطوا، غنخلي فيهم دي بتي مورسو. غادي ندير هكا لو بروميي بسكوي، وناخذ عاوتاني واحد الخنيشه وغادي ندير فيها اوريو. انا اوريو صراحه كنحيد له هاد لابارتي اللي لداخل، هاد لا كريم كتجيني شويه مجهده، كتجيني ان بو سكري. غادي ناخذ غير لو بسكوي وحتى هذا غندير له لا ميم شوز. غادي نحاول نفرطو بالمدلك ديالي، وعاد نديرهم في لي فيرين، ندير دي بوتيت كونتيتي في لي فيرين. فوالا ما غندير فيهم لا زبده لا والو. ودابا غادي نشد هاد البسكوي ديالي وغادي ناخذ بوتيت كويير وغادي نديرها في لو فون ديال هاد لا فيرين. ندير اون بتيت كويير لتحت، ودابا غادي ندوز بور لي زوطر فيرين. غندير فيهم هذا ديال سبيكولوس، بسكوي سبيكولوس. لا غوسيت راه كيف قلت لكم اللي فاسيل ا بريباري، فريمون على لا ديرنيير مينوت الواحد غير يوجدها. بور لا كريم غادي ناخذ كاسرونه وغادي نزيدو عليها هاد نص لتر ديال الحليب، وغادي نزيدو عليها 2 معالق ديال السكر، السكر على حساب الحلاوه. وغادي نزيد عليها هاد 2 معالق ديال المايزينا وداك لو سكر فانيي، وغادي نخلطوهم مزيان وغادي نديروهم على نار هاديه بزاف ناقصه، وغادي نبقاو نحركو سون زعر.
كنبقاو نحركو مزيان حتى تتعقد لينا لا كريم. وخذوا معاها الخاطر ونقصوا العافيه باش ما تحرقش لينا ودير لنا داك القشره لتحت في الكاسرونه. هنايا لا كريم ديالنا بدات كتعقد وكتشد في راسها. غادي نطفي عليها العافيه. ها شفتي ما لاصقه، ما دايره لا لي غلومو لا والو، الي بيان ليس. غادي نشدوها وغنديروها دو كوتي باش تبرد شويه باش نقدر نديرها في لي فيغين ديالي. منين درت دابا مع كريم دو كوتي باش تبرد، غادي ناخذ هاد دانيت كراميل وغادي نديرو على لي فيغين ديال الشوكولا. نحاولوا نجيبوهم نيشان باش ما يقيسوش لينا الجناب ويبقاو لنا نقيقين. غادي نديرو اون بون كويير حيت الكراميل كيتواتى بزاف مع لو شوكولا. نحاول نجيب لي كوتي مقادين، نحاول ما نكثرش نتات لي يديا في هاد لا فيغين. نكملوا هكا حتى نساليو هاد لي كات فيغين اللي عندي في البلاطو. نزيد هنا شويه. فوالا كتجي لاكوش الاولى مع لاكوش الثانيه. من بعد ما بردات ليا لا كريم ديالي انا درتها في هاد الديستريبيوتور وغادي نحاول ندير اون بتيت كوش على كل فيغين. فوالا غادي نكمل عليهم كاملين تنسالي. فوالا كي كيجيو هكا من بعد ما ساليت لا كريم ديال لي فيغين كاملين انا غادي نوريكم الشكل كيجي. ها لي كوش بثلاثه بيهم كيبانوا. دابا غادي تبقى غير لا ديكوراسيون اللي غنديرو من الفوق. ودابا غادي ندوزو لي فيغين التاليين. غادي نديرو لا ميم شوز بالنسبه لي دوزيام فيغين. غنزيدو عليهم هاد لا كوش ديال لا كريم بلونش وحتى نسالي لي فيغين ديالي كاملين ونرجع لكم. وهنا من بعد ما ساليت كاع لي فيغين ديالي ها هما شتي كي كتجي هاد الطبقه الاولى والثانيه. دابا غادي نوجد لاكوش الثالثه. انا شطت ليا واحد لا كريم بلونش الاولانيه غادي نشدها وغادي نزيد عليها واحد نص كليمونتينا باش نعطيوها المذاق ديال الكليمونتين ونعطيوها اللون. غنزيدو ليها شويه ديال الكولورون. ناخذ واحد شويش ديال الكولور باش تعطينا ديك اللون شويه اورانجي ما صفيفر ما اورانجي باش تعطيني اون كوش اللي غادي تميل للون ديال الكليمونتين. غنزيد واحد شويه. غادي نشد دابا ونبقى ندير اون بتيت كوش فوق هاد لاكوش بلونش حتى نصاوب هكا مقادي لي فيغين ديالي. غادي نكمل على هاد الطريقه حتى نسالي هاد لي كات فيغين ديالي ومن بعد غادي ندخلهم للثلاجه باش يجمعوا راسهم وعاد ندير لا ديكوراسيون فينال وعاد ندوز نكمل لا تروازيام فيغين. ودابا غادي نوجدوا لا تروازيام فيغين. غادي نشدو هاد الجو دورانج اللي عندنا ونزيدو عليه 2 معالق ديال السكر. الا كان عندكم هذا الجو دورانج حلو نقصوا من السكر.
انا عاد عندي شويه محلوش، غادي ندير 2 نيشان، نقصت شويه وغادي نزيد عليه واحد 2 غرام ديال لاكاغاكا. هاد لا جيلاتين نباتيه يدير 2 معالق كبار عامرين ديال مايزينا، حتى هي كدير نفس، غير هاد حتى هي كدير نفس النتيجه. هاد لاكاغاكا خصك ديما ديروها على الحاجه البارده، ما عمرك ديروها على سخونه بحال المايزينا باش ما كتكورش، عاد من بعد كتشعلي العافيه. وتوجور كنخلطوا كنطيبوا هاد لا كريم اورانجي غير بعافيه مهيله حتى هي. وهنا من بعد ما برد ليا لو جو درتو في هاد ديستريبيوتور، وغادي نحاول نخويه هنايا في هاد لي فيغين دوسمون. هو باقي مطلوق ولكن مع داك لاكاغاكا غادي يقص غير شويه وغادي يعقل. فوالا غادي نشد هاد لي فروي روج نديرهم فيه لداخل، وناخذ عاوتاني هاد الرمان وناخذ حبيبات ونديرهم فيه، وراه هما غادي ياخذوا البلاصه ديالهم. غنكمل هكا على هاد الطريقه حتى نسالي لي فيغين ديالي، وغادي ندخلهم للثلاجه يبردوا مزيان عادنا نقدمهم. من بعد ما خليتهم في الثلاجه واحد 4 ديال السوايع حتى بردوا مزيان وقبطوا في راسهم، وانا نحطهم ونقدمهم بهذه الطريقه. نتمنى انها تعجبكم. بالنسبه للتزيين انا درت ان بو دو شوكولا ليكيد نوار، ودرت غابيت فوق منه ان بو دو شوكولا اولي باش زينت لي فيغين الاولين ديال اوريو، والاخرين لي فيغين الاخرين درت فيهم اون فرومبواز و اون فوي دو مونت بور دوني دو لا كولور. اما هاد لي فيغين فانا وجدت واحد لو كولي دو فرومبواز ودرتهم فوق منهم اون كوش خفيفه، وزينتهم بهاد لي بيك، درت فيهم طريف ديال كليمونتين و اون فرومبواز باش ندير لو بتي غابيل. وهذا هو الشكل ديال لا بروميير فيغين او شوكولا، كيبانوا لينا الطبقات كاملين سيباري. ودابا غادي ندوقو باش نعطيكم الخبار. وهذه لا فيغين الثانيه حتى هي غزاله، جات كتشهي وكتحمق في المنظر ديالها. سي اون فيغين اللي بلا كريم اورانجي حتى هي جات غزاله. وما نساوش حتى هاد لا بتيت كوبيل جات في المنظر وفي المذاق رائع. نتمنى ان هاد الوصفه اللي عطيتكم اليوم تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا الخبار في لي كومونتير اون با. وما تنساوش الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي تشاركوا فيها وديروا لي جيم وتخليوا لي تعليق وباش تحفزوني ونزيد لقدام. سور سو غادي نقول لكم فين وقتاش غادي نشوفكم طبعا في الفيديو المقبل ان شاء الله.